حكمني stress خاوتي، خاوتي راني مستريسي كدا منا مليح، راح نطلق، راح نبول تحتي من stress، فاهم؟ مورايا كاس هكذا تاع كازوز طايح. درت story، قلت لهم خاوتي c'est bon، طلقتها، فاهم؟ درتها تحتي يا خو، درتها تحتي، ما قدرتش خاوتي، la pression، stress. هيا بعد نشوف هضره في les réseaux تدور، جاهد مشجع يبول في الملعب. تقلقت، نرفيت. مش ندير فكاهه، والله خاوتي راح نشقفكم بال sérieux. السلام عليكم خاوتي. شتي يا اخو، البارح كنا نشوفو في الماتش، c'était bien خاوتي، ماتش واعر، فاهم؟ الحمد لله ربحنا بامو contre l'Algérie. لعبنا انتيك ماتش واعر، فاهم؟ ماتش واعر، لعبنا bien. ايا تقبني stress، شايف؟ تقبني stress خاوتي، ستريسيت، لاعبين 120 دقيقة هكذا منا مليح. anyway، ايا حكمني stress خاوتي، قاعد ندير في story et cetera في stade، parce que je suis un créateur de contenu. درت story في ستاد، خاوتي راني مستريسي كدا منا مليح، راح نطلق، راح نبول تحتي من stress، فاهم؟ d'accord، bien انتيك ريحت باش ندير story، فاهم؟ ريحت باش ندير story، نشوف تحتي، مورايا كاس تاع واش نسمع، يا اسمحوا لي خاوتي دقيقة. نشوف مورايا كاس هكذا تاع كازوز طايح، فاهم؟ كاس تاع كازوز مدفق وهابط لي انايا هكذايا، فاهم؟ قلت réaction، simple réaction، قلت كون anyway again شفت كاس تاع كازوز مدفق رايح لعندك، فاهم؟ كنت قاعد انا هكذا راح ندير story هذيك، فاهم؟ شفتها قلت ايه والله غير جات انتيك، جات متلاصقه، فاهم؟ هيا درت story، قلت لهم خاوتي c'est bon، طلقتها، فاهم؟ درتها تحتي يا خو، درتها تحتي، ما قدرتش خاوتي، la pression، stress. المهم درتها، حطيتها story، bien، ناس كاع تضحك، واللي كانوا معايا في السطاد كاع ميتين بالضحك، كانوا يبانوا في la vidéo، فاهم؟ في la vidéo تشوفهم كاع ميتين بالضحك et cetera et cetera. انتيك خلوي sympa، خرجنا ربحنا، ديفيلينا bien bien bien. هيا بعد نشوف هضره في les réseaux تدور، جاهد مشجع يبول في الملعب. مشجع يبول في الملعب، pourtant يا خو هنايا شغل بالك à 5 متر كاين تواليتك، فاهم؟ ما بالك واحد مريض يديوه لطواليت يا خوك، شايف؟ même انسان مريض ما يبولش تما. والمشكل c'est quoi؟ العفسة اللي حيرتني، ما هي العفسة اللي حيرتني، c'est que كانوا معانا، كنت مع صحابي و les familles، وانا انسان معروف، فاهم؟ انسان معروف الحمد لله، والناس قاعد تحبني et cetera. كيفاش انايا هكذا personnage public، je suis un artiste، في ستاد الناس قاع تعرفني، نحاشاكم نبول، فاهم؟ ومعايا صحابي، les familles، الناس اللي كانوا معايا كاع يعرفوني، فاهم؟ كيفاش في moment كيما هذاك و les caméras، خلينا من les caméras، و les caméras partout. واحد خاوتي شفتو يا خو شعل كارو، جات la sécurité directe، فاهم؟ قال خرج ما تكيفش لداخل et cetera. كيفاش انسان يبول في ستاد مع الناس كاع يشوفوا فيه وناس كاع يعرفوه، يبول ويضحكوا له في la vidéo تاع ها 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 انتيك، و les caméras ما يشوفوش و sécurité ما تشوفش وما فهمش. soit اذا كانت عندي option نعبس قفله نختفي، فاهم؟ هذيك حاجة اخرى. malheureusement je pense pas عندي قفله انا هنا باش نختفي، فاهم؟ حق ربي يا خاوتي غنحس روحي النوم، على بالك راني نحس روحي راني النوم. وخلينا الكباش يا خو اللي يركبوا الموجه، فاهم؟ واه كيف هادي، والله غير حرت يا خو، والله العظيم يا خاوتي غير راني مشوكي، شايف؟ برك مليح سي نفهم، راني سي نفهم، مازال ما فهمتش، فاهم؟ تقلقت، نرفيت، فاهم؟ ماذا بيكم خاوتي، ماذا بيكم، انا حيروني وشنو تاني يا خويا. العباد اللي يعرفوني اكثر تاوعنا تماك، فاهم؟ وكيفاش بهدلنا بل في ستاد، عباد يعيطوا لي: واش رؤوف يا خو، واش درت؟ بلت في ستاد. ما فهمتش يا خو، شايف؟ ايه، والمشكل انه عباك الحبسة اللي حيرتني دوك هذيك، زعما آيا روح، soi-disant بنادم دارها، soi-disant بنادم دارها، فاهم؟ حتى story ويضحك ويفرح بيها. ما فهمتش يا خو، la coupe هذه انجاز شريكي. Bizarre يا، اقسم بالله غير bizarre الحاجه. مع الراسه تاعو اللي طيح الكازوز اللي كان مورايا، يا الله شري. الله يهديكم، الله غير الله يهديكم، الله يهديكم جدا، يا ربي يهديكم برك. كل شغل تقعد تفهم، فاهم؟ تقعد تفهم باللي خاوتي هادي كازوز راهو طايح في الارض، ماشي انا راح ندير دوكا story برك باش نضحكو، زعما بلت تحتي، فاهم؟ تروح في واحد délire، هذا ما يوليش humour. لو كان نقول لك ما يوليش humour يا خو، شايف؟ C'est quoi ça frère؟ ندير، مش ندير فكاهة والله خاوتي، راح نشقفكم بال sérieux، من الاخر راح نشقفكم بال sérieux يا اخو. راح نولي انسان carré، فاهم؟ راح نتكهل. Oui خو، بصح بزاف حقا خاوتي، اليوم نهار complet ملي نط شوكيت، ما فهمت والو. ومن بعد قاعد نقول ما نريبونديش ولا ما نهضرش parce que ما عندها حتى معنى، فاهم؟ شنو باينه بلي ماشي صح. قلت بالك الناس، شفت les pages هادوك تاع les posts news وكذا، شفتهم حطينها، قلت معليش بالك حايبين يديروا ال buzz، normal، انتيك règle. اي من بعد شفت des influenceurs يهضروا يا خو، des créateurs de contenu اللي هما normalement على بالهم باللي شغل يفهموا، مادام تكون créateur de contenu، مادام تكون صانع محتوى ولا راك في les réseaux، المهم ça veut dire راك تفهم واش كاين، هكاك تشوف. اخو هادوك ركبوا في الموجه كدا منا ملهاه. ما نهضرش، نقول لروحي مصباح وانا نقول يا خو بصح ماشي لازم نهضر، راهي باينة شغل، فاهم؟ Normal. اي لقيتها باللي الحاج ماشي صح يا اخو. فهم لي ما يفهمش بورقه وستيلو يا اخو، هكذا بالك يفهموا، فاهم؟ تهلاو في روحتيكم. ما كانش لازم نهضر، ماك شايف؟ ما كانش لازم نهضر باش نكون à l'aise مع روحي لازم نهضر يا اخو. وهذه خاوتيني تاكل عليكم والسلام.